الله هربوا هذا. فريق الوداد دائما فريق كبير، تلعب على الالقاب. malheureusement هذا العام هذا كانوا بعض الاكراهات ديال بعض المشاكل في النتائج، ولكن فريق الوداد ان شاء الله بتضافر الجهود ان شاء الله غيرجع للسكه المعتادة ديالو ان شاء الله. الاداء ديال اليوم فريق الوداد؟ اول حاجة تنشكر اللاعبين على القتالية وعلى المجهود وعلى التنظيم ديالهم في رقعه الميدان. اداو اللي خصو يدار، احترموا les consignes ديال ال coach. ممكن الديربي عنده واحد الخصوصيات، جات ضربه خطا اللي تسجل منها الهدف. حظ موفق للفريقين ان شاء الله في المستقبل. هذه هي الحلاوة ديال البطولة المغربيه، تتبقى يعني التشويق حتى لاخر دوره، وهذا الشيء اللي واقع في هاد ال10 سنوات الاخيره.